يسالوا سؤال هو تاع ناس، انا نطرحه فقط. ناقل الكفر ليس بكافر. قال لك هل الصراع اللي ديروه انت، ديريه انت ورغيس على مواقع التواصل الاجتماعي مخدوم ام انه صراع صح؟ Non, oui, bien sûr. Bien sûr, mais bien sûr صح، bien sûr ماشي صح، ماشي صح، نلعبوا avec le temps تولي قلت لك بالاخطاء. Fallait pas تجاوبي. Parce que fallait pas. Mais non، ما نضربوش صح، on s'embrouille. شوف، انا ومحمد ما نضربوش. Même ما تضربوش، كنتي بتقولي له. خليها تجاوب. معليش، قلت لك انا انسانه صريحه بزاف، يعني ما نضربوش حنا. Même automatiquement كي تخدم مع انسان كل يوم كاين صراعات صرا وين ضاربنا انا وياه، mais c'est jamais long، c'est-à-dire que قلت لك خلاص تعلمنا نتعرفوا tellement مليح كان على بالي واش حيقلقوا، هو على بالي واش نحنقلق، donc on évite. وممكن تقلقوا automatiquement كاين واحد يروح يهضر مع الاخر ويقول له خلاص.